مرحبا بكم مرة أخرى donc في formation جديدة على l'MSC Credo. Donc باش تكون ال formation هذه على CFlow اللي هي donc ال troisième formation بعد CFD Basics for MSC Cradle، والثانية كانت CST Drag Cradle. Donc توا باش نعملو CSFlow Cradle. Donc ال solution هذه تخدم بال maillage polyédral، هذا اللي يميزها على باقي les solutions تاع ال package MSC Cradle. باهي، donc قلت لكم وباش نزيد نعاود، راهو projet sans simulation راهو ما جي حتى شيء. راهو اذا ما تخدمش simulation وما تعديش بال processus الصحيح، راهو ال projet تاعك مستحيل يكون ناجح ومستحيل يخدم، وحتى كان خدم راهو مش باش يدوم برشا. Simulation راهي très importante. الاوروبيين والامريكان ما تقدموا كان ب simulation. فما برشا ناس تغلط فيكم، تقولكم هاو صنعنا، هاو عملنا، هاو كذا، راهو مش صحيح. راهو اللي ما يعملش simulation ما هوش قاعد يصنع وما هوش قاعد يعمل في حتى projet. واللي ياخو 4 pièce ات ولا 3 pièce ات ويركبهم في بعضهم ويعمل بروباغندا غالطة مش صحيحة، ما تصدقوش، راهو ماهوش قاعد يصنع بالحق. Les projets وال fabrication راهم ما يجيو كان ما تتعدى بال simulation، وقبلها bien sûr يلزمك تتعدى بال conception. راهي اهم phase باش تعمل un projet ولا باش تعمل un produit هي راهي ال simulation، que ce soit structure والا CFD. بالنسبه les étudiants يلزم يقراو simulation تاو، يلزم يتعلموها مليح مليح. كان باش يمشيو l'industrie باش يلقاو رواحهم قاعدين يزيدوا للشركه اللي خذاتهم، كان باش يمشيو recherche باش يلقاو رواحهم اللي هما à l'aise ويعرفوا les outils de simulation، والدكتوراه نتاعهم donc باش تكون fluente اكثر بياسر من الانسان ما يعرفش ولا يعرف شويه وبرا. Donc يلزم تبعوا simulation ويلزمكم تقراو simulation، que ce soit l'industrie والا لل recherche. بالنسبه لل formation هذه MSC Cradle scFlow، donc باش تكون gratuite bien sûr sur YouTube. بالنسبه لل certification، le prix نتاعها كالعاده donc 50 دينار، واللي donc يعمل publication ويوصل المعلومه لاصحابه ويعاون صحابه باش يوصلوا لل formation، donc ال certification باش تكون gratuite. Donc partagez publication اللي باش نهبطوها على الفيسبوك واللينكدين وعديو gratuitement، مرحبا بكم. Simulation راهي مفتاح l'industrie وراهي مفتاح نتاع اي projet مهما كان. وما تنساوش donc باش تعملوا abonner، تنزلوا على الناقوس هدايا باش يجيكم ال nouveautés. Donc together we will be stronger.